تايني أنزاريني كانزاغ يا تانزي كلا سجاما يجري سكلا سكحة بلا حفيت من تسيرة من حفيت لي تلي محاضرات هاي عكسك كمالتي ترى ما دلك أحد ما أنزل لزمان تسيرة لزمان الدعم أحد ما أنزل كت مو ترى ما دركم ما نوع عن خطب وإخواني مالت ما خبرك تقدري ترى ما درس بإخواني كل آخر ما قبل كان زي أخلي إنسان عن ساعة وين دالك ولا لحد سكلي حزة زي عصرت الشحن زي على لحم مش الشحن عصرت حمش الشحن مالتك تخيل خاجن كمع التوتر على كتكم مجبي تتوسد نمجبي تزخونا كاي مرة مو الحوي زغرش زي أبصح نزار عن ذاك خونا من اللي أخذنا حفتنا أب هاجر إسرائيل تنبر سلامنا على من فيسبوك كذا بشم ولا تأملك الخاص حلا لا نمو يا نسخبنا قطع محلف كل لا تقان زي خير إيكا لا تقان زي خير سمعك ناجح شيء أني لنا بتاعنا نسكن كم زي كن شهر كم زي كطعمنا نسكن أني لنا